ماشي كيف كيف. حسين 20 سنة 10، معليش نحبها حسين يا ونموت عليها. شوف malgré تزوجت واني بنتي، بصح ما قدرتش ننساها خويا. ونقول لك حاجة، نلحق 70 سنة في عمري نعاود نولي ليها، نموت عليها يا انت واحد الخداعه، 10 20 سنة وتحبها وتموت عليها. دقيقة استنى نفهمك. ما تفهمني ما والو، يا انا يا مولات هذه تاع 20 سنة. هذه وكان قلتيها ça fait 2 ans تخلصي عليها pénalité. كيفاه؟ راني نقول لك نبعتك انت باباك ويماك، مزيان اللي حبستها. واش حبست؟ الشمه. هاد الحكاية complet على جال morceau شمه قد صبعي. احترمي نفسك شوية، الشمه وقفت معايا في حلا. قولي لي نهار اللي حوزوني من الخدمة شكون اللي calmاني؟ الشمه. نهار اللي كنت نقرا شكون اللي كان يخليني concentrer؟ الشمه. نزيد نفكرك la Malaisie 17 de vol aller كوالالامبور، 17 ساعة في السما وتحتي البحور مظلمة، شكون اللي كان معايا؟ الشمه. Alors غير ريحي tranquille parce que الشمه نعرفها قبل ما نتزوج بك. يا خلاص هاد الحكاية عندها عامين من اللي حبستها ومازالك تهضر لنا عليها. Malgré بدلتها ب chewing-gum بصح ما قدرتش نصبر. دوكا من الشمه صوتينا ال chewing-gum، رشيد تكمل هكا سنان كاع يطيحوا. تكملي هكذا سنان كاع يطيحوا. وعلاه؟ Parce que راهم فيا les nerfs وراني نشوف فيك sac de boxe. رشيد لازم تروح تشوف طبيبه، راك بزاف agressif وتانيك عندك changement d'humeur، وقبل ما كنت لاباس بك، واش بك؟ انت تشمي؟ كيفاش؟ راني نسقسي فيك سؤال، تشمي انت؟ Non ما نشمش. ما نقدرش نفهمك.